ويعلم ما تخفون وما تعلنون. صدق الله الله يا شيخ عليك. الله يا مشبع، ربنا يرضى عليك. قرآنك غذا يا شيخ محمود. الله عليك. الله يا سيدنا الله. الله يا عم حمدي حبيبي، الله يجبر بخاطرك. الله اكبر. حد يكره قلت الله. ما احنا من زمان لا يسجدون لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. يزيدك ربنا يا شيخ. الله يزيدك من عندك. نعم يا مولانا نعم. الله كمان يا سيدنا كمان يا سيدنا. الله
بسم الله الرحمن الرحيم ايدك ربنا يا شيخ. عرفت عليك. من عادة النبي يا شيخ. انا ده بس سيدنا النبي. انا هنسد السماعه بعد متر يا شيخ محمود. نقوم بقى ولا رفع سمكها فسواها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى الشيخ عبد الرحمن الجزائري كمان واحد. نعم يا مولانا نعم. وقفت عليه. بس سمي 3 نبات بقى يا شيخ محمود. شيخ محمود 3 نبات بسم الله الرحمن الرحيم كده. رفع سمكها فسواها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها بسم الله الرحمن الرحيم كمان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة. الله أكبر.